اهلين بعمي كريم والله. هلا سهير. برد ما هيك؟ ايه والله برد. والله عملت شاي بدفي الكل. ايه لك والله هلا هذا الشاي ما في اطيب منه بالبردان. ايه والله. كريم. نعم. عاوزك شوي. شو عم يصير سايبا؟ وعم تشتبه علي كمان، على اساس ما بتعرف يا كريم افندي. ليك ولا اذا مفكر انه تمرق علينا القصة بتكون غلطان. لك انا الزيبق ولك، فهمت؟ ما عم بفهم شيء، صدقني ما عم بفهم. شرف الدين، امرك عليك. ناجي، ربط لي هالواطي بالمغارة لبين ما نرجع. امرك عكيد. قوم لا قوم فوت لجوا. يلا يا هشام، قولوا الله. الله. كشفتني يا زيبق؟ ولك كيف؟ بس أنا ما رح أسمح إنه بعد كل شيء عملته تروح علي بهيدي الطريقة، مش رح أسمح. سيدي، بتاخد مجموعة وبتفوت على المغارة من الميلة الشرقية، وأنا باخد مجموعة تانية وبفوت من الميلة الغربية، ماشي؟ حاضر سيدي. يلا عليك عليك غزي، يلا شباب. انتشار! سيدي، سيدي لازم ننسحب، خسارتنا صارت كثيرة. مش رح انسحب ريان، مش رح انسحب. Je vais continuer jusqu'à la fin. Allez.